لك يا امي بوس ايدك الحقيني، فضحني، لسه قاعد قدام جارتنا ام محمود فضحني، لسه الكاجو شو هاد والشوكولا شو هي واللوزينا مو عرفان شي من شي. شبك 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 لك امي. ماما شو والله يا جارتنا يعني ما عم يناموا ابدا الاولاد، يعني كل الوقت قاعدين على المسلسل. ايه فما بعرف انت اولادك ايمتى عم يناموا؟ ايه اي ماما بتشوفهم بس بتصير تشوف. لك بتعرفي اولاد صغار بيمزحوا. ايه كيفهم الاولاد؟ طمنيني عنهم. ما إلك إلا تاخديه عند الرفاعي، عنده كل شيء ورح يصير يعرف كل شيء. يلا يلا فورا فورا، يلا يلا قوم البيس، قوم قوم قوم، bye. عمو طبعا كل شيء عندك. Thank you. الرفاعي مكسرات فاخرة وراقية مختارة بعناية ومحضرة طازجة، خلطات قهوة غنية ومختلفة، بالإضافة لمكنة نسبريسو وكبسولات الخاصة فيها. كمان عندهم قسم للمنتجات الصحية مختارينها بعناية ليناسب كل أسلوب حياة. مجموعة رمضان الحصرية، سلل هدايا أنيقة، علب بلكسي، تنسيقات فاخرة واختيارات معدة بعناية لكل جمعة ولمة. الرفاعي شغف في المكسرات منذ عام 1948. ال nuts عندهم أشكال وألوان وبطعمات مختلفة، ال truffle، ال cheese، الصويا، مكاداميا، pecan، ملح وخل، مدخن، mix extra، mix truffle، كاجو وسابي، كاجو زعتر، مشكل صيني، ملابن ونوغا، من والسلوى، و crunchy bowl جزرية، وجزرية باللوز ولوزينا، وكتير شغلات تانية. كمان عندهم شوكولاتة دبي من الرفاعي. ماما ماما أنا أصلا عملت هيك عشان تاخديني عند الرفاعي.